السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي خواتاتي، معكم ايوس. نكونوا في خير وفي ألف صحة ان شاء الله. دونك اليوم ان شاء الله بغينا ندويو على ابخي كونفيسونس، بغينا ندويو على لي كونديسيون ديال الفيزا، الشروط اللي تقدر تاخذ بهم الفيزا ديالك، واللي الا ما تحققوش يعني كتطلع النسبة ديال انه يرفضوا لك الفيزا. اول حاجة بغيت واحد الملاحظة نقولها على لي زيتابليسمون. فهاد الخطوة ديال ولا المرحلة ديال اعداد طلب الفيزا كيجي مباشرة بعد الجواب ديال الجامعات. فإلا قبلتك شي يونيفرسيتي، إلا قبلوك جوج ولا ثلاثة ديال اليونيفرسيتي، كتختار وحدة فيهم وهي على من غتبني الدوسي ديالك ديال الفيزا. إلا ما تقبلتي حتى شي وحدة، نتمنى ما يطرا هادشي لحد، فكانت بروبوزي واحد لاستيوس، واحد الحل آخر. نفترضوا مثلا أنا دفعت اليونيفرسيتي ديال البيولوجي وطفت فيهم كاملهم، بغيت نجي لفرنسا. دونك غادي نمشي ل APP، لواحد البلاتفورم سميتها APP، دابا بدلوها ولات دابا باركور سوب. دونك هاد APP كيدفعوا لي غير المدارس، كيدفعوا لي غير كلكو فورماسيون، BTS و TCG مثلا والبريبا وشي فورماسيون بحال هادو، مي ما كيدفعوش لونيفرسيتي. دونك كيدفعوا غير لي ليسي، غير المدارس. وفي APP كتدفع عندك الحق حتى ل 20 فو، يعني حتى ل 20 مدرسة تدفع ليها. دونك كوم سا كتضاعف الفرص ديال انك تقبل في شي بلاصة، شي وحدة فيهم. هادو الناس اللي بغاو يجيو لفرنسا. ابخي باغ اكزومبل انا درت جو سي با BTS ديال شي حاجة اللي قريبة من بيولوجي، ابخي قريت فيها واحد العام، ومن بعد درت غيوريونتاسيون في فرنسا، درت غيوريونتاسيون فيغ لونيفرسيتي اللي كنت باغي ديال البيولوجي. دونك هذا حل. مي كيف ما قلت هاد البلاتفورم ديال APP فهي يعني ادميسيون بوست باك، فهي غتسد وغادي يبدلوها ابتداء من هذا العام من 2018 غيبدلوها لباركور سوب، باركور سوبيريور. فالفرق بيناتهم هو ان APP عندك الحق ل 20 فو كيف ما قلت، ولكن باركور سوب عندك الحق غير في 10 لي فو. سا ريست ان استيوس و سا ريست ان شوا الناس اللي باغيين يجيو لون فرونس. ودايوغ داك العام اللي غتقرا فيه ديك الفورماسيون ديال BTS ولا TCG ولا اللي بغيتي دير، فعندي نديرو غير عام ديال لوطو فورماسيون، عام ديال انك تعلم اللغه غير باش تولف وداكشي. دونك ماشي هادشي علاش بغيت ندوي اليوم، ولكن كملاحظه هاد لي سيت ديال باركور سوب و APP راه سون تري فاسيل باش تسجل فيهم وكلشي. دونك دابا ندويو على الموضوع ديال ولا على السوجي ديال الفيديو ديالنا اليوم، هما لي كونديسيون ديال لاتريبيسيون ديال الفيزا اون فرانس. دونك هاد لي كونديسيون، هاد الشروط يقدروا يتقسموا يتصنفوا لصنفين. الصنف الاول ليبرجمون يعني السكن، والصنف الثاني لي ريسورس فينانسيير الموارد الماليه. نبداو بالليبرجمون. ليبرجمون يعني فين غتسكن. الا كنتي غتسكن عند لا فامي ديالك راه سي توجور ميو، راه حسن، ولكن عندك الحق انك تيبرجا، انك يعني شي حد يسكنك عنده واخا ما كانش من العائله ديالك، الا كان اترونجي عليك فعنده الحق، ولا عندك انت الحق انك تديره هو كايبرجور، بشرط انه يكون مستعد انه يعطيك لي دوكيمون، الوراق وخلاص، لي دوكيمون نيسيسير. يعطيك لي جوستيفيكاتيف دو دوميسيل، يعطيك مثلا الوراق ديال الضو ولا ديال الكرا، زعما راه شي حاجه اللي كتثبت بانه ساكن تما، بلي داك المسكن راه ديالو، و انه يكون مستعد يعطيك اتيستاسيون ديبرجمون اللي غادي يكتبها هو، زعما راه الا اكسبت كيقبل انه يسكنك عنده لمده كذا وكذا شهر. الا ما كان عندك شي ايبرجور وكنتي معول تكري، الوغ فكنصح ما تكريش بوحدك، دير كولوكاسيون، يعني تسكن مع اون اوتر بيرسون ولا حتى جوج ديال الناس وكتبارطاجيو الكرا. مي اتونسيون، خصك تبدا تقلب على هاد الكولوكاسيون قبل ما توصل لفرنسا، قبل فوتر اريفي اون فرانس، باش تقدر تلقاه يعني فاش تجي لفرنسا وما تصدقش كتخلص الكرا بوحدك. كاين دي سيت بور سلا، كاين عطا لي سيت سور انترنت اللي تقدر تلقى فيهم دي زوفر بور كولوكاسيون. وكاين دايوغ دي جروب اللي كننصح بهم، دي جروب ديال بروسيدور
اللي فيهم بعض المرات 60,000 ممبر. تقدر دير تما لانونس ديالك وشي حد يشوف، شي حد اللي انتريسي يشوفها اي ديروا كولوكاسيون. هاد الجروب ils sont très utiles. كنصح بهم، كنصح انك تدخل ليهم باش وكاو كانت عندك شي مشكله ولا شي حاجه تقدر تسول لي جون تما ويجاوبوك. ودايوغ بارفوا بعض المرات هاد القضيه ديال الهيبرجمون والسكنه بعض المرات كيلقاوها الناس في هاد الجروبات، فاللي كيوقع في شي مشكله كيقول ليه خوتي راني كاين مثلا في باري، واش كاين شي حد اللي يدير لي اتيستاسيون ديبيرجمون، وكيعتقوا الناس. دونك انت وزهرك هادي القضيه ديال الهيبرجمون. مي باغ كونطخ لي ريسورس فينانسيير ما تقدرش ديرهم على ظهر ان اترونجي، ما تقدرش ديرهم على ظهر شي حد اللي ماشي من عائلتك. كندوي بيان سور على الناس اللي غيديروا غارون في ليترونجي، غارون في ان فرانس ولا في ان اسبان، المهم اترونجي. هاد الغارون خاصو يكون من فوتر فامي بروش، من الفاميلا ديالك اللي مقربه. سافو دير الغران بارون مثلا، غران بير ولا غران مير، ولا لي بارون سور فرير اونكل. مي شفت بعد لي كا اللي بعض القنصليات كيرفضوا سيغتان غارون من نوع بنت عمتي ولا ولد خالي، كيرفضوهم و يزيكزيج كيطلبوا شي مومبر ديال الفامي، شي فرد ديال العائله اللي يكون قريب، كيف ما قلت عماك خالك بحال هكذا يقدر يقبلوه. دونك هادشي في بعض القنصليات كاين الناس اللي شفتهم واجهوا هذا المشكل. دونك الغارون خصو يعطيك هاد الغارون خصو يعطيك لي ريليفي بانكير ديالو ديال 3 derniers mois و سي فيش دو باي، يعني بولتان دو سالير ولا فيش دو باي سي باغي، باش القنصليه تعرف شحال كيتوشي، شحال كيتخلص وشحال عنده في لا بنك. كوم سا القنصليه تقدر تعرف واش قادر يهزك، قادر على المصاريف ديالك ولا لا. دونك قلت هنا لي ريليفي بانكير هما الكشف ديال البيان ديال الحساب البنكي، يعني شحال عنده في الكونت بانكير، شحال دخل ليه شحال خرج ليه. والفيش دو باي هو ورقه ديال الصاير. دونك كطلبها منهم يكونوا ايفيدامون دي اوريجينال. غتحتاج خصو يعطيك ايضا واحد الفوتوكوبي ديال لا كارت ديدونتيتي ديالو. الا كان عنده ناسيوناليتي ايفيدامون فرونسيز فكارت ديدونتيتي فرونسيز، كان عنده اسبانيول فكارت ديدونتيتي اسبانيول. الا ما كانش عنده كارت ديدونتيتي وكان عنده كارت دو سيجور قول لي يعطيك فوتوكوبي ديالها. ابري غادي يدير لك واحد لاتيستاسيون دو بريز اون شارج، غادي يكتبها وغيدير فيها كوم كوا راه كيتحمل المصاريف ديالك من هاد المده حتى لهاد المده. اتيستاسيون دو بريز اون شارج كيف ما قلت تقدر تكتبها باليد. لاتيستاسيون دو بريز اون شارج وحتى ليبرجمون تقدروا تلقاو دي زيكزامبل عليهم سور انترنيت، ويقدروا يكونوا مكتوبين غير باليد افيك سيناتور بيان سور. غير سيناتور خصو يكون يعني سيناتور كافي. كافي في فرنسا ما كاينش ليغاليزاسيون، يعني ما تقولش ليغاليزي ليا لاتيستاسيون دو بريز اون شارج. دونك واحد الشرط اللي تري امبورطون هو لا ديستانس اونتر ليتابليسمون اللي تقبلتي فيها و ليو ديبيرجمون، المسافه بين فين كتقرا وفين غتسكن. الا كانت هاد لا ديستانس بعيده بزاف فراه من الممكن انهم يرفضوا لك الفيزا. كنظن بان الحدود هما 60 كيلومتر واقيلا، يعني 60 كيلومتر يقبلوها لك، مي الا فتي 60 كيلومتر ممكن ما يقبلوهاش لك، ويطلبوا منك شي ايبرجمون اخر اللي يكون قريب من فين كتقرا. مي الا حيدوا تي ال اس كونتاكت. تي ال اس كونتاكت شنو هي؟ تي ال اس كونتاكت هي واحد البلاتفورم، هي واحد الشركه اللي كتخدم ك lien de communication entre vous et le consulat، يعني واحد الواصل بينك انت وبين الكونسولا. الا بغات منك القنصليه شي حاجه كتقولها لتي ال اس كونتاكت، تي ال اس كونتاكت كتصيفط لك ميساج اي انسي دو سويت. دونك كيقولوا غادي يحيدوا تي ال اس كونتاكت، هادشي سمعت ما تحققش. الا حيدوا تي ال اس كونتاكت فراه ما تبقاش هاد البلاتفورم ديال الكومونيكاسيون بينك وبين القنصليه، وديك الساعات ما غاديش تقدر القنصليه تقول لك باللي خاصك ليبرجمون اللي قريب. الا كان بعيد عليك ليبرجمون ما غاديش تقدر تنوتيفيك في هاد المشكله،
وديك الساعات غادي يغوفيزيو ليك الفيزا اوتوماتيكمون. منيش غادي يغوفيزيها ليك وانت خاصك، يعني خاصك تعرف المشكله لراسك، تعرف فين كاينه المشكله، تعرف علاش غوفيزاو ليك الفيزا ديالك وتحلها، وعاد تعاود الدوسي دو فيزا ديالك وتخلصو ايفيدامون. هذه ليستوار ديال واحد صاحبي اللي دفع في 2014 قبل ما تكون تي ال اس كونتاكت. دابا اللي اون فرونس ما كانش دار البلوكاج، هذا هو البروبليم. دار ان غارون اللي لي ريسورس ديالو ما كانوا انسيفيزون، ما كانوش كافيين، اي دونك القنصليه رفضت ليه الفيزا. مي في ديك الساعات ما كانش تي ال اس كونتاكت، ما عرفش فين كان المشكله، كان خصو يفكر راسو يعرف فين كان المشكله. عاد قال لك المشكله هو انني ما درتش البلوكاج. دونك حل هذه المشكله، دار البلوكاج وعاود الدوسي دو فيزا ديالو، خلص عاوتاني وعاد تقبلت ليه الفيزا ديالو. باغ كونطخ من لوطخ كوتي، من التجربه ديالي انايا اللي دفعت باغ تي ال اس كونتاكت، فكان عندي هذا البروبليم ديال الديستانس ما بين الجامعه وفين كنت في اليو ديبيرجمون. دونك تو سامبلومون تي ال اس كونتاكت صيفطت ليا واحد الميساج، قالت لي باللي هاد ليبرجمون راه بعيد بزاف، جيب لنا شي ايبرجمون اخر اللي يكون قريب وجيب لنا وراقو في هاد الساعه وفي هاد النهار. اي دونك انا كونتاكتي، يعني اتصلت بالفامي ديالي، قلت لهم كذا كذا وجبت الوراق، جبت كلشي، قالت لي الدوسي ديالي ابخي اون سيمين عطاني الفيزا. دونك ملي كيكون تي ال اس كونتاكت سي تري سامبل. جو سي با واش غادي يحيدوا هاد تي ال اس كونتاكت وباش غادي يعوضوها، الا كانوا حتى يعوضوها، يعني ما عرفتش غيرجعوا للسيستم القديم ديال 2014، جو سي با، جو سي با تري سيور. دونك هذه من ناحيه اخرى واحد الشرط اخر على الكارون، خاصو يكون كيتوشي مزيان، خاصو يكون عنده ان بون سالير ويكون عنده الكونت بونكير ديالو بيان اليمونتي نسبيا. يعني ما كنقولش انا بيل غيتس، يعني غير يكون قاد عليك، اي ما يكونش كيتكفل بزاف الناس. حتى هذه نقطه مهمه، يعني ماشي اون بيرسون اللي كتخلص 10000 مثلا، كتخلص 1000 اورو اللي هو السميك اون فرانس، اوكي، كتخلص 1300 اورو ويكون عندها 7 الناس اون شارج، يعني كتكفل ب7 الناس. دونك هادشي بالنسبه للناس اللي باغيين يدفعوا ب غارون في الخارج. مي بالنسبه للناس اللي باغيين يدفعوا الكارون ديالهم كاين في المغرب، مثلا والديهم، فهاد الناس خاصهم يبلوكيو واحد المبلغ، واحد المونطون ديال 85,000 درهم، 8 مليون ونص على الاقل في الكونت بونكير ديالهم. لحقاش الدوله الفرنسيه ليطا، الدوله كتشرط واحد المدخول ديال 650 اورو شاك موا، كل شهر خص يكون عندك 650 اورو باش يعني تقدر تعيش، باش تخلص به، باش دوز به الشهر ديالك. دونك بيان سور كو كل عام كيخصك نفس المونطون تبلوكيها عاوتاني باش يعاودوا يعطيوك الفيزا ديالك باش تقرا دوزيام اني اون فرانس، ولا بلوتو كنسميوها لا كارت سيجور ديك الساعات. دونك كيف ما قلنا البلوكاج ضروري. مي الا كنتو كتعرفوا شي حد في لا بنك، الا كان عندكم معرفه في لا بنك، هاد لا بيرسون يقدر يدير لكم اتيستاسيون دو بلوكاج sans vraiment faire le blocage. Ça veut dire attestation de blocage غير حبر على ورق، اما انت ما مبلوكي ما والو. يعني هكذا دارت اون بيرسون اللي كنعرف انا وجات هاد العام لفرنسا، وهكذا كيديروا بزاف تاع الناس. سي ان استيوس، سي اون ميثود. ابخي والديك غيصيفطوا لك اللي قدو عليه، يعني ماشي بالضروره 650 اورو اللي كتجيب، يعني ممكن تجيهم غاليه، يقدروا يصيفطوا لك 400 اورو، يقدروا ما يصيفطوا لك والو كاع، وانت تكون يعني خدام job étudiant ولا شي حاجه. دونك سي اون ميثود، سي ان استيوس. اي ابخي الكارون ديالك خاصو يدير اتيستاسيون دو بريز اون شارج، مي في المغرب خاصها تكون ليغاليزي، وخاصو يعطيك 3 ديرنيي فيش دو باي، الوراق ديال الصالير، و 3 ديرنيي رولفي بانكير، والوراق ديال البنكه ديال 3 شهور الاخرين، وعاد فوتوكوبي دو سا كارت ديدونتيتي. اي ابخي ديك الساعات يعني الى توفروا لك هاد الشروط اللي ذكرنا دابا، وكان عندك هاد لي بيرسون اللي ذكرنا دابا حداك، فديك الساعات من الممكن انه يقبلوا لك الفيزا، وكيكونوا حظوظ ديالك كثر.
دونك هاد الفيديو كان على كيلكو كونديسيون باش يقبلوا لك الفيزا. في لا بروشان فيديو ان شاء الله غندويو على كومون كومونسي هاد البروسيدور، هاد لا بروسيدور ديال الفيزا ديال الدوسيي كيفاش نبداو. دونك سي تو بور moi. Merci pour m'avoir pour avoir vu la vidéo ونشوفكم في فيديو جاي.